انتظرها على شاطئ بحر الشوق، انتظرها. وإن مللت تمنعها وعذبك الغياب، انتظرها. ضع ورودك على أمواج البحر ليسفرها. خبئ كل أشواقك عند اللقاء ولا تظهرها. تظاهر بالهدوء ولا تخبرها أنك منذ الصباح تنتظرها. أخبرها إن تأخرت مرة أخرى ستهجرها، وقبل أن تجيب حذرها ولا تنتظرها، بل سر في طريقك وغادرها. كتبت ثم كتبت أني غيرك سيدتي ما أحببت. أحبك اليوم وغدا ومساء السبت، وإن قلت غير هذا فاعلم أني كذبت، وبالكلمات تلاعبت أقولها بصدق. لم أهزم يوما وها أنا في حبك قبل أن أبدأ غلبت. انتظرها على شاطئ بحر الشوق، انتظرها. وإن